يقول السائل: هل يعذر من يسب الله سبحانه وتعالى وهو جاهل بالحكم ويشهد أن لا إله إلا الله ويصلي ويصوم ويقول إن هذا من باب العادة التي كانت تجري على لسانه؟ ما هو هذا جاهل الذي يسب الله؟ هذا ما يعذر بالما هو بجهل، هذا والعياذ بالله لا يؤمن بالله ولا يعظم الله عز وجل ولا يوقر ربه، هذا ما هو بجهل. هل هنا أحد يجهل أن الله يجب تعظيمه وتكبيره وإجلاله؟ ما أحد يجهل هذا. نعم.